بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو الثالث والأخير من الجزء الثاني من المحاضرة الخامسة من مادة الفيزياء النظرية المقررة لجامعتنا جامعة العميد. بالجزء اللي قبله حكينا عن بعض تطبيقات بعض تطبيقات الكهرباء بالجسم وعن الكهرباء بالقلب وبالدماغ. بعدين قلنا عندنا SA نود يدز لي الإشارات، ال AV نود يوزعها يدزها لل AV نود، ال AV نود يأخرها عمود الأيتريا اثنيناتين يتقلصون بنفس الوقت. الأيتريا يدزن فد شي سميناه هيس باندل. الهيس باندل يتفرع إلى أشياء سميناها بانكشي فايبرز. زين، راح نجي اليوم ناخذ جهاز اسمه ال ECG، الإلكتروكارديوغرام، الجهاز اللي يقيس لي كهربائية القلب. زين، the SA node of the heart اللي هو قلنا ال SA node generates an electrical signal which moves through the two atria and into the AV node. زين، بقى ال SA node يولد لي signal، يولد لي موجة كهربائية تتحرك خلال الاتريا اثنيناتن the two atria and into the AV node. ترى هنا هم اكو AV node. The AV node delays the signal، يأخر لي هاي الإشارة and sends it through the bundle of His، قلنا هاي اسمها ال bundle of His and branchial fibers، زين، which causes the simultaneous contraction of the ventricles، تقلص مال ventricles. زين، the electrical signal can be graphed. ممكن هاي نرسمها ونحددها. الجراف هذا ياخذ لي الفولتج والتايم، الفولتية والوقت. and this graph is called electrocardiogram اللي هو هذا. راح نبقيه هنا حتى نشرح عليه. P wave. The cardiac cells with SA node، الخلايا القلبية اللي بيها SA node depolarize and initiate an action potential in the upper right atrium of the heart. زين، احنا هاي منها حتسوي لي كهرباء، راح تسوي عندي action potential بالupper right atrium of the heart. ضروري تعرفون وين هذا atrium ventricle. زين، فهاي راح تسوي لي action potential هنا. As it spreads out through the conduction channels of the right and the left atria، لما تمر بالconduction channels مال right atria و left atria it causes them to contract، تخليهن يتقلصن. The electrical signal quickly reaches the AV node، توصل electrical signal لل AV node which delays the signal to ensure the atria fully contracts and pumps all the blood into the relaxed ventricles. اكو اخطاء قواعدية طبعا. يقول لك هاي هنا اللي هو لحد الآن ماكو شي جديد. هاي ال AV هي بس عبارة عن delay. اوكي، لحد الآن ماكو شي جديد. عندي هذا السيجنال اجاني متأخر شوية، لحد الآن ما عندي شي جديد. وصار عندي شوية اكشن، صار عندي شوية depolarization و action potential. زين، الخطوة اللي بعدها راح تبدأ الأشياء المهمة. PR segment اللي هو هاي المنطقة. PR segment. Once the AV node delays the signal, it depolarizes and sends the electrical signal through the bundle of His and the Purkinje fibers located in the walls of the ventricles. شوفوا، لمن ال AV node تأخر لي السيجنال يصير لها depolarization. يعني نقدر نقول هنا راح أشرب هاي الملزمة أو بعدين كله نرفع لكم هاي الملزمة اللي بيها التأشيرة. نقدر نقول هنا راح يصير عندي
polarization. اوكي زين. ويدز لي اياها للباندل اوفيس والبانكتشر فايبرز حكيناها هاي. This does not cause contraction of the ventricles just yet. لحد الآن أنا عندي لحد ما أني واصل هاي النقطة الفنتريكلز عندي ما متقلصات، فش وقتها هيتقلصن إذن QRS complex اللي هو هذا اللي هي هاي المنطقة اللي بالمستطيل كلها ال QRS هاي اللي بيها راح يكون الحكي المهم. زين. This complex consists of three waves. The Q wave, the R wave, the Q wave اللي هي هاي, the R wave هاي, and the S wave. It represents the construction of the right and left ventricle of the heart. يعني تقلص ال right and left ventricle مال القلب. Any other portion of the notice that this produces a much higher amplitude يعني فولتية هواية أعلى. هاي تولد لي فولتية هواية أعلى ثانية بس. زين هسه نكمل. آسف بس خشوف المايك مفتوح لا أصلا. أوكي شغلت المايك. زين. فقلنا هاي ال QRS complex يكون أدى أعلى فولتية من بين باقيات كلهن. ليش؟ لأنه الفنتركلز هاي كلش مهمة. هاي حنأشرها هنا عمود بعدين بنسوي أبلود للملزمة. Notice that this produces a much higher amplitude. يلا صير خط عدل، ما أعرف ليش ما صار عدل هالمرة. Any other portion of the electrocardiogram. الجواب هو this is because the ventricles هواية أسمك من الأتريا and produce a more powerful contraction. هن لأنه أسمك يحتاج لهن كهرباء أكثر فتقلصا يكون أقوى. زين. فنحتاج كهرباء يعني هاي عندي هنا أني هاي لحظة تقلص الفنتريكل، فحين هاي يمكن لحظة تقلص الأتريا. زين. ST segment, all the cardiac cells in the ventricles have been depolarized. هسه هن كلهن صارن depolarized، انتقل من السالب للموجب، هم نفس الشيء، هم صوديوم وما ادري منو، هم صوديوم بوتاسيوم بامب بيهن طبعا. Repolarization of the cells in the ventricles begin. ST segment هاي هنا ST segment راح يبدي عندي هاي هنا ST segment راح يبدي عندي repolarization، فنقدر نقول هنا هسه احنا ما حاشر لها هنا هاي لانه على مود من نحط لكم الرسم. Repolarization. زين. This is because ventricles زين T wave هسه
This is when the cells of the ventricles have been depolarized. During this stage, ventricles empty out and the semilinear valve close. زين باو. عندي هذا القلب بآخر فيز اللي هي التي ويف. شو يصير بالقلب؟ أدي الفنتركل يخلى بعد خلاص ما بي ولا قطرة دم، بس هاي ثواني يعني هيك في وقت كلش بسيط وهاي البوابات تنسد. هذا تقلص كامل، رجع لي الدم من مكانه والبوابات انسدت. تمام، فأتمنى يكون واضح يعني. كملنا إنه P wave PR segment QRS complex. هي هاي الفكرة من ذني إنه تفهموها الفهم يعني، ما بيهن هواي أشياء حفظ. إنه هم depolarization repolarization هي مجرد يعني فهموا تقدرون تعبرون من يمكم، وهي راح تجي MCQ إن شاء الله. اللي يلقى فهمه شوية صعب يقدر يحفظ 100 أجزاء. هاي الأسئلة المهمة أشرناها، الأشياء المهمة أشرناها بالرسم، حاولنا نسهل الموضوع شوي إن شاء الله. فبقت عندنا نحل الأسئلة حتى نختم. يقول لنا the amplitude of the EEG. ال EEG قلنا ال EEG قلنا الإلكتروانسيفالوجرام. خلنا نتأكد بالله أي مال الدماغ. يزداد إيش وقت؟ بالرابد آي موفمنت، باللايت سليب. قلنا باللايت سليب أقل شي. بالموف from light to deep sleep ممكن. بالدراوزي قلنا قليل فلا. at paradoxical sleep لا. خلنا نتأكد من عندها وينها هي. زين. During sleep shows a high frequency pattern called paradoxical sleep or rapid eye movement sleep because the eyes move during this period. Okay, high frequency هو paradoxical أو rapid eye movement. بس يعني the amplitude اللي هو الموجة مالتها paradoxical أو rapid eye movement. بس المشكلة هي يعني إنه هو حاطها الاثنين، هم حاط paradoxical وهم حاط rapid eye movement. ما أعرف، هاي لازم تسألون عليها يعني. أنا راح أسأل وأرد لكم خبر، لأنه هو هم حاط paradoxical وهم حاط rapid eye movement. وأنا ما بدي أطول الفيديو. عموما choose the most appropriate single answer. Puncture fibers and bundles of his functionality are شنو؟ split the electrical signal to the left side of the heart. لا. distribute electrical signal to both atria simultaneously. لا. distribute the electrical signal to the whole heart. لا، لأنه قلنا atria واحد يوصلها. to the right side of the heart. لا، أكيد تكون الإجابة هاي. the actual potential of the heart is generated by SA node. The amplitude of EEG is about 20 إلى 50 microvolt. A motor unit consists of muscle fibers من 25 إلى 2000. نتأكد منها. خمسة وعشرين إلى 2000. تمام، هنا نختم إن شاء الله. حظا موفقا بامتحان باكر، خلينا نشوف هاي شو وقت تحت لحق ترفع المحاضرة.